من أكبر الشبه على التشريع الإسلامي هو تقسيم الميراث، وخاصة في الآية: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. ومن الجهل وقلة الإيمان يتهمون الإسلام زورا بظلم المرأة. سبحان الله، التشريع الإسلامي الوحيد الذي جاء في القرآن بالإجمال والتفصيل هو تقسيم الميراث. فلماذا حدد الله سبحانه وتعالى نصيب كل فرد بدقة في آياته؟ وكيف يقسم الورث عند الديانات الأخرى وعند قوانين الغرب؟ هذا ما بحثته في بريطانيا والسويد وألبانيا. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. دائما نقول أن الأموال هي سبب الخلاف بين الأحبة والأخوة وخاصة الورثة، لذلك الله سبحانه وتعالى تولى بنفسه التفصيل في هذه الآيات بهذا التشريع، وهو تشريع المواريث للحفاظ على العلاقات الاجتماعية. مجرد وفاته أكثر الناس راح تحط عينها على الفلوس. الأب راح يقول أنا أولى، الأم راح تقول أنا أولى، الإخوان راح يقول إحنا أولى، البنات راح يقول، الزوجة، العيال، الكل راح ينظر حق المال هذا لأنه هو ملك حق نفسه. فكان لابد من استقرار هذا الجانب في الأسرة، في الحياة، في المجتمع، لا يخلو المجتمع من ذلك. هنا تميز الإسلام، بل اعتلى على كافة التشريعات بأن أقر هذا الجانب. والجميل أن الشريعة الإسلامية قدمت المواريث بشكل مفصل لا تقاربه شريعات أخرى، بل هي لم تترك جزءا قابل للاختلاف إلا ووضعت له حلول. دائما المنهج القرآني يعرض التشريعات الإسلامية بالإجمال. مثلا جاء التشريع في الصلاة بشكل إجمالي في القرآن، ولكن جاء التفصيل في السنة. وكذلك الصيام جاء بالإجمال في القرآن، ولكن جاء التفصيل بالسنة. وكذلك الزكاة، وكذلك الحج. أما هذا التشريع، تشريع المواريث، فجاء به القرآن بشكل مفصل، وذلك لأهميته. فارتاح الناس من هذه المسألة اللي قد تسبب الخلاف. ولذلك في المحاكم كما ذكرت هناك قسام شرعي، سمى القسام الشرعي، الذي لا يلجأ فيه إلى المحكمة أصلا. بداية نقدر نقول أن الجزيرة العربية اللي الوحي نزل فيها وبدأت رسالة الإسلام فيها كانت عايشة في زمان مظلم، وكانت الجاهلية منتشرة عند العرب، كانت العادات والتقاليد كلها ظالمة للمجتمع ككل. نتكلم عن الرجل، نتكلم عن المرأة، نتكلم عن الأسلوب كأسلوب حياة. من الجوانب اللي جت الشريعة الإسلامية تناقشها وتعالجها موضوع الإرث. يزعم البعض وخاصة في الغرب أن الإسلام ظلم المرأة خاصة في هذا الموضوع، موضوع الميراث، ويقولون عن الآية للذكر مثل حظ الأنثيين أن في هذه الآية الإسلام ظلم المرأة، ولكنهم فهموا هذه الآية فهم غير صحيح، لأنه لا يندرج تحت هذه الآية إلا الأخوة والأخوات. الأم والزوجة لا يندرجون تحت هذه الآية، يعني ليس كل ذكر وكل أنثى يندرجون تحت هذه الآية العظيمة. فيجب علينا قبل أن نحكم نفهم الآيات. والإنسان عدو ما يجهل، والله هم جهلة وأعداء لما يجهلون. يا أخي تعلم، اسمع من غيرك. إن الله عز وجل لما وضع التشريعات، لما بعث الرسالة، أعطى الرجل حقوق، كلفه بحقوق أكثر من حقوق المرأة. شلون؟ مثالها إذا توفى شخص ترك ابن وبنت، الابن هذا إذا تزوج مطلوب منه بداية شنو؟ إنه يدفع المهر حق الزوجة، إنه ينفق على بيته، على عياله. بالمقابل البنت هذه اللي هي أخت للشخص هذا أخذت نصف التركة، ولكن بالمقابل مو مطلوب منها التزامات مالية نهائيا. الأخ هذا نفسه اللي أخذ نقول ضعفها في الميراث، وهو مطلوب منه أنه ينفق عليها، يحسن لها في متى ما احتاجت. بالمقابل لما تتزوج هي، مجرد النفقة تنتقل من الأخ اللي كان ملزم أنه ينفق على أخته راح تصير حق الزوج. يجب علينا أن نوضح أمر مهم. التفاوت في الأنصبة في الميراث في الشريعة الإسلامية يرجع إلى عدة أسباب. أهم هذه الأسباب هو العبء المالي، ليس له علاقة بالجنس كان ذكر أو أنثى. من يتحمل أكثر في العبء المالي يأخذ أكثر، والتقدير عند الله سبحانه وتعالى. توزيع الإرث قايم على عمودين أو ارتكازين نقدر نقول. المقام الأول يتكلم عن درجة القرابة، الشيء الثاني الالتزامات اللي تقع على المورث هذا في داخل مجتمعه أو في داخل أسرته نقدر نقول. الرجل مسؤول عن كل المصروفات. على فكرة لو المرأة اليوم ورثت
من أبوها وهي في أسرة، ممكن المرأة تأخذ حتى راتب الأب. أتكلم عن بلدي في الكويت، المرأة اليوم حتى وهي غير متزوجة تأخذ الراتب التقاعدي مال أبوها. الرجل بحد ذاته ملزم بنفقة أمه ونفقة زوجته ونفقة أبنائه من البنات تحديدا، وإلزام يعني واجب عليه. هذا الذي يحمل كل هالأعباء هذه كلها. هل يتساوى مع المرأة المعززة التي من الواجب أن ينفق عليها؟ هي تأخذ ولا تعطي. ألا يأتي حالة للرجل اللي هو أخوها مثلا في الميراث يأخذ نصيب أعلى يعني ضعف، فلك الحمد يا ربي. يعني لازم نكون عادلين ومنصفين، لكن للأسف أقولها بصراحة هم حاقدين على الإسلام، أعداء الإسلام، جهلة في الإسلام، ما أعرف إيش أسميهم. أسأل الله لهم الهداية. العجيب أننا لو استعرضنا مسائل الميراث لوجدنا 30 حالة المرأة ترث مثل الرجل أو أكثر، وفي حالات أصلا المرأة ترث والرجل لا يرث، إلا في 4 حالات اللي فيها المرأة ترث نصف الرجل. في بعض الحالات مثلا تأخذ أكثر من الرجل. مثل شنو الحالة هذه؟ لما يتوفى شخص مثلا ويترك أب وأم وزوجة وبنت مثلا، البنت في الحالة راح تأخذ أكثر من منه؟ من الأب، لأن الفرض الأب السدس، هي راح تاخذ شنو؟ نصف التركة. يعني ممكن إذا تخيلت الدائرة كذي راح تخيل أن النص التركة خذتها البنت. إذا ماتت الزوجة وعندها زوج وبنت وعم، البنت ترث النصف والزوج الربع والعم الربع. في هذه الحالة المرأة ترث أكثر من الرجلين، وفي حالات كثيرة بمثل هذه الحالة في الميراث. أليست هذه مرة؟ أليست هذه أعلى من ما يدعون؟ في بعض الحالات البنت أو الأنثى تحجب الذكور. مثل لما يتوفى شخص عندي يترك بنات وأخوات وأعمام مثلا، ما في خلاف أن الأعمام هم يعتبرون شنو؟ قرابة حق المتوفي، ولكن البنات راح ياخذون الثلثين والأخوات ياخذون الباقي تعصيبا، ما يبقى شيء حق الأعمام. الزوجة أخذت الثمن مع وجود الأبناء، فرضا الأولاد كانوا 15 ولا 20 ولا مش 10، ووزعت عليهم ما بقي من التركة طبعا، وجود الأب والأم، كم يطلع لهم؟ أقل من الثمن، وإذا المرأة أكثر. على 4 حالات إذا بنناقشها، هي 4 حالات: حالة الأبناء والبنات لما يتوفى شخص يترك أبناء وبنات، أو أبناء ابن وبنات ابن، أو أخوات لأب أو أخوات شقيقات. هني قاعدة للذكر مثل حظ الأنثيين. إذا توفي شخص هنا في أوروبا كيف تقسم تركته حسب القانون؟ Here in Albania, like a part of the Europe, is apply the continental law, which is quite the same law like in Italy, Germany, France, Spain, Portugal, and Albania. Before he passes away, during the lifetime, he has the right to set a will to precise which member of his family have the right to inherit his property, his wealth. طبيعي سنتساءل كيف يتم تقسيم الميراث عند من فقد هذا التشريع الإسلامي العظيم؟ لذلك التقيت في لندن برجال دين من اليهود والنصارى. كيف يتم توزيع الميراث بين الأخوة والأخوات في الشريعة اليهودية في حال وفاة الأب؟ The laws of inheritance for British Jews simply follow British law. That would mean that a parent could choose how they wish to distribute their legacy. But within Christianity as a whole, there are no absolute regulations regarding inheritance at all. What happens when a person dies is that their will, if they have made a valid will, governs absolutely what happens to their possessions. لكن عندنا فرصة نحن كمسلمين هنا، ونريد أن نوزع الميراث على حسب ديننا، أنهم يحترمون جدا الوصية التي يكتبها المورث. بمعنى لو أن الرجل المسلم يريد أن يحافظ على توزيع الميراث حسب دينه، يكتب فقط وصية. الميراث في القوانين الوضعية الحديثة في الغرب غير التشريع الإسلامي تندرج في الأصل تحت الوصية. يعني إذا رجل عنده أولاد وأجلكم الله عنده حيوانات وكتب في الوصية قبل ما مات أن هذه الأموال للحيوانات ومات، ذهبت هذه الأموال للحيوانات. وفي الجاهلية كانت المرأة أصلا لا ترث، وليس كل الرجال يرثون، فقط الرجال الكبار في السن. لذلك عندما جاء التشريع الإسلامي جاءت هذه الآية العظيمة، يقول الله سبحانه وتعالى: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. أقول هذا الكلام حتى نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام العظيمة. وحتى لو أراد أن يتصدق لمسجد فله أن يوصي بالثلث، لما النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم الثلث والثلث كثير. هذه الوصية بعد وفاة المسلم، ودي فرصة لنا نحن هنا، يأتون إلى دائرة الضرائب وينظرون
ينظرون إلى الوصية فينفذونها كما أراد. طبعا من التجربة اللي شفتها هنا في الإدارة عندنا شيء غريب صراحة أمانة، أن نشوف ناس من ديانات ثانية وهو يطلب أنه يقول قسم التركة على الشريعة الإسلامية. السبب بالمنطقي لما تفكر بالموضوع تقول ليش هذا، شنو الشيء الدافع اللي خلاه، إلا أن في عدالة إلهية سبحان الله موجودة في هذه القسمة. وهذا أيضا يرجع إلى الطرف الآخر، يعني فرضا أن الزوجة حكم لها بنصف المال ولم يعتدوا بالوصية، لكن هي مسلمة وهي تريد أن ترضي ربها قبل أن ترضي زوجها، فتأخذ مالها وتهدي وتعطي لأولادها نصيبهم وحقهم. فالذي يريد أن يقيم شرع ربنا سبحانه وتعالى لا يمنعه شيء ولا يحول بينه شيء إن شاء الله. ما هي أبرز المشاكل التي تصلكم بسبب الميراث؟ In my personal experience, one of the most important case and one of the most problematic case that I used to deal, it was a situation when a father had a daughter, then it was not a member of his family, from a relation that he had with his girlfriend before he got married. After his death, his son and his daughter then were from his marriage excluded this girl. According to our law, so the kid then has come from a relation outside the marriage, has the same right with legitimate kids. غالبا مشاكل الورثة من طريقة تنظيم المورث لأمواله. أحيانا تنشأ الخلافات ليس على النصيب كما ذكرت، الأنصبة محسومة، لا، تنشأ على تقدير التركة، على ثمنها. طبعا في بعض الحالات الانسان ما يتصورها. لما اقول حق انسان مثلا توفى شخص وورثته راح يكونون مثلا اقول له اخوانه من ابوه، هو يتصور اخوان من اب يترك اخوه من اب، اخوه اشقاء واخوه من ام. شرعا الاخوه الاشقاء يحجبون الاخوه لاب، فيكون الورثه منه اخوانه اشقاء اخوان الام. هذه الحاله ما يتصورها بعض المرات المراجع، يقول ايش معنى الاخوان لاب؟ هذه امور الله عز وجل حكمه، الله عز وجل وضعها في هذه الحاله يعني وهو اعلم. احنا عدينا لمواضيع كثيره جدا للتشريعات الإسلامية، ومن أعظمهم وأعجبهم التشريع في المواريث. وهذا التشريع العجيب والعظيم جاء فقط في 4 آيات في القرآن و3 أحاديث للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. وقد أفرد العلماء علم كامل يسمى بعلم الفرائض فقط لهذه الآيات ال4 والأحاديث ال3 للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا إعجاز تشريعي إلهي عجيب عجزت عنه كل التشريعات الوضعية الأخرى. مشكاة هذا الكون شع وطابا، للعالمين رسالة وبيانا، يعطي لأسئلة العصور جوابا، لا شك فيه يخالط الأذهان. إعجازك الحق المبين، وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فجر ويقين. لا تبحثوا عن الخلل والأخطاء في التشريع الإسلامي، فهو ليس من أفكار بشرية قاصرة، بل هو من عند الخبير الذي يعلم كل خفايا الأمور. القانوني من البشر يضع التشريع بعد حدوث المشكلة، أما الخبير سبحانه وتعالى فيعلم بالمشكلة قبل حدوثها فيضع التشريع المناسب لها. فإن لم تقتنعوا بالتقسيم الإسلامي للمواريث فما الذي يرضي هواكم؟ أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا، أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن، وحويت أسرار الوجود، وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود، وحويت أسرار الوجود، وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود.
أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أنه يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.